لسنا ضد الاقتراض بشكل تام، وانما تحدثنا داخل مجلس النواب وداخل اللجنه الماليه، وانا اتحدث حتى مع السيد وزير الماليه داخل اللجنه. نحن مع اقتراض مشروط. اولا كنا نعرف هذه القروض ضرورتها شنو؟ مداها ايش قد؟ يعني حجمها مليار، مليارين، 10 مليارات. تدري في المره الاولى كان الطلب 40 تريليون، يعني رقم ضخم، واحنا عندنا بعد 5 اشهر رواتب 5 اشهر، ثم خفضت بعد الضغط في اللجنه الماليه وحواراتنا الى 20 تريليون. لازلنا نتحدث عن 15 تريليون المطلوب، 15 تريليون قروض داخليه و5 تريليون قروض خارجيه. احنا عندنا حساسيه من القروض الخارجيه مع انها ماليا ضررها اقل من القروض الداخليه، تدري الفوائد الخارجيه اقل من الداخليه، لكن القروض الخارجيه قد ترهن قرارك السيادي. هذا الامر شويه ما هي موجوده، ما اساسا احنا مطلوب يعني ليش نركز روحنا؟ يعني الغرقاني يخاف شمله غطه يعني يخاف من المطر. ما احنا 62 مليار مطلوب. لا نبلل. احنا ما مبللين، احنا غرقانين، ما يصير تشملنا غطه. مع ذلك احنا اقول واكد مره اخرى، نحن لا نرفض موضوع الاقتراض الداخلي والخارجي، ولكن نطلب تقنينه بشروط. هذه الشروط تحمي شنو؟ تحمي الصندوق السيادي للدوله وتحمي مصالح الناس. يعني مو نحلها ب5 اشهر وبال 2021 تنهار الدوله كلها. هذا شيء يكون مرتب. واعتقد السيد وزير الماليه تحدث معنا في هذه الجلسه قبل ايام وقال بانه سيقدم خطه اقتصاديه، خطه الاصلاح الاقتصادي خلال 90 يوم. لذلك احنا تحدثنا قبل يومين مع السيد مصطفى الكاظمي وايضا مع الجهات المعنيه اننا نوافق على موضوعات الاقتراض الداخلي والخارجي، شريطه ان تتعشق مع خطه الاصلاح. كنا نشوف هاي وهاي، حتى الاثنين نقارنهم ونمشي مصلحه الناس تحتم علينا.